عباس الفاسي. الله يسامحه. خصني ساعة من بعد باش نفهم. شي تخصك حلقة جديدة. الاسم الثالث عبد الإله بن كيران. ولكن خصكم تعرفوا أنني عباس الفاسي لا علاقة لي به نهائيا. ما عندك علاقة به؟ لا علاقة لي به، ولكن كل ما دار الله يسامحه. وطن غفور. عبد الإله بن كيران اكتشفت، كنت كنعرفه من قبل، ولكن كيف كتعرفوا أنا ما بقيتش في المغرب أكثر من 12 عام. في هذه المهام اللي كنت فيها منذ الأول يوم الحكومة قبل الدخول عند جلالة الملك اكتشفت في عبد الإله بن كيران واحد الخاصية بدأت تقل في المغرب، هي الوطنية الصادقة، وعدم يبقى الإنسان مسجون لأفكاره وللإيديولوجية ديالو. الإيديولوجية ديالو وأفكاره كتحط له المبادئ اللي ما يمكنش يزيغ عليها. ولكن السلوك ديال عبد الإله بن كيران إنسان يحب المغرب والمغاربة وباغي يخدم بلادو تحت القيادة ديال جلالة الملك محمد السادس. قبل ما نغلق.